السلام عليكم. مرحبا، سيد حامد موجود؟ السلام عليكم. مرحبا، سيد حامد موجود؟ مرحبا، سيد حامد موجود؟ مرحبا، سيد حامد موجود؟ السلام عليكم. مرحبا، سيد حامد موجود؟ نعم موجود، تفضلي. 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 أين هي غرفته؟ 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 اجلسي وارتاحي بعض الشيء. اجلسي وارتاحي بعض الشيء. اجلسي وارتاحي بعد الشاي. اجلسي اجلسي وارتاحي بعض الشيء. وارتاحي بعد الشاي. ألن أتحدث معه الآن؟ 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 بعد دقائق، تفضلي. بعد دقائق، تفضلي. بعد الدقائق، تفضلي. بعد الدقائق، تفضلي. بعد دقائق، تفضلي. تفضلي الشراب. تفضلي الشراب. تفضلي الشراب. تفضلي الشراب. تفضلي الشراب. شكرا، لا أريد. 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 إنه شراب مفيد لتقوية القلب وتهدئة الأعصاب. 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 أشكرك. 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 أشكرك.
أشكرك. آنسة عظيمي، تفضلي. آنسة عظيمي، تفضلي. آنسة عظيمي، تفضلي. آنسة عظيمي، تفضلي. أعتقد أن الأمر الذي يتكرر 3 مرات في اليوم الواحد يجب التأمل به، أليس كذلك؟ أعتقد أن الأمر الذي يتكرر 3 مرات في اليوم الواحد يجب التأمل به، أليس كذلك؟ أعتقد أن الأمر الذي يتكرر 3 مرات في اليوم الواحد يجب التأمل به، أليس كذلك؟ أعتقد أن الأمر الذي يتكرر 3 مرات في اليوم الواحد يجب التأمل به، أليس كذلك؟ أعتقد أن الأمر الذي يتكرر 3 مرات في اليوم الواحد يجب التأمل به، أليس كذلك؟